السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اشكا لايف. انا اليوم ان شاء الله درس جديد غادي نشوفوا كيفاش كنسميو لي بارتي دو كور، يعني الجسد تاعنا. مثلا كيفاش كنقولوا الراس، كيفاش كنقولوا العينين. دونك نتمنى ان شاء الله تكونوا تستافدوا وتعلموا معايا، واللي ما كيتعلمش يزيد يتحسن اكثر. دونك نبداو على بركه الله. الجسد كيتسمى لو كور. لو كور كتكتب بحال هكا. انا غنقول لكم غير كيفاش كتكتب وكيفاش كتنطق، ومن بعد ان شاء الله ملي يبدا الانسان يعني يتعلم، عاد نوليو نشوفوا علاش بعض الحروف ما كيتسمعوش او ما كيتنطقوش في الكلمه. دونك لو كور قلنا هي الجسد. لا تيت، تيت هو الراس. كتبت لكم هنا غنرجع نقول لكم اشنو كمسا ما نبقاش نضيع الوقت انا كنكتب. دونك لو كور قلنا الجسد. لا تيت الراس، لا تيت. دونك هنا شفتوا كاين واحد لاكسون، لا تيت. من بعد ان شاء الله غنرجعوا على لي زاكسون وشحال من شكل تاع لي زاكسون وفوقاش كيداروا لي زاكسون ولاش كيليقوا. لا تيت، لا تيت ندقه لا تيت. الراس، لا بوش الفم. لو ني نيف. لي جو الحناك. لي شوفو شعر. لي sourcils الحواجب. لي sourcils. لي cils شفار. لي lèvres هنا عاوتاني عندنا ان اكسون مختلف على الاخر. لي lèvres لي lèvres. لا تيت لي lèvres. كتسمعوا لا ديفيرونس تاع النطقه تاع لي زاكسون. لي lèvres القنانف او الشنيف، يعني على حسب الانسان كيفاش كيقول لهم. لو menton. menton à ne pas confondre avec manteau. بزاف اللي كيغلط في هذه المساله كيقول manteau. لو menton يعني يعني تحت الفم، هذيك اللحيه، لو مونطون اللي كتكون فيها القويديمه. لو مونطون صراحه ما عرفتش كيفاش سميتها بالعربيه. لو menton ماشي مونطو. لو menton. لو visage يعني الوجه. لي زوغي الودنين. فاش كيكون اس في اخر كلمه كنديروا لا ليزون، يعني كتقرا ز. لي ما كنقولوش لي اوغي، كنقولوا لي زوغي، كنجمعوا هاد اس مع او كتولي زد. زد. لي زوغي كتسمى اون ليزون. لي زيو العينين. لو كو العنق. اي لا نوك هو القفا. دونك لا نوك هو القفا. دونك هنا كاينين بعض الكلمات اللي كاينين في البلوريال، مثلا زيو، اوغاي، ليفر. ابري غنشوفوا ان شاء الله سانغولير، لحقاش لي زيو الا كانوا جوج. اما مثلا العينين الا بغيت نقول عين كنكتبها، دونك عين وحده كنقولوا ان اي. ان اي. ان اي. اي عين. لي زيو عينين. لي oreilles الودنين بجوج. et une oreille ودن وحده. une oreille. مثلا الا مشينا عند الطبيب وبغينا نقولوا ليه ضرتني ودني كنقولوا j'ai mal à l'oreille. j'ai mal à l'oreille. ما كنقولوش j'ai mal à une oreille. ولا نقدروا نقولوا j'ai mal à mon oreille. donc à l'oreille ولا mon oreille. باش نفهمكم اكثر درت ان ديسان.
مهم ما تديوش على الراس، اهم حاجه تستافدوا. دونك شفنا داكشي الفوق، لي شوفو، لا تيت، ان سورسيل، لي سيل، ان اوي، لي زيو، لي جو. لي جو هما الحناك ماشي الخدود، الحناك. لا بوش، لي ليفغ، لو ني، لوغاي. دونك غادي نكملو. عندنا هنا العنق، le cou. Je vais changer mon feutre. Hop. Le cou. الكتف كنقولوا ليه l'épaule. l'épaule وحده. الا كانوا جوج كنقولوا les épaules. ensuite عندنا le bras. le bras. الدراري اللي كيديروا السبور ولا البنات اللي كيديروا السبور ومتبعين الكره بعدا راه عندكم هاد الكلمات تاع لو بغا، لا بواترين. دونك لا بواترين هنا ندير لها هكا، لا بواترين ها هي هنا الصدر. لا بواترين، بواترين، لا بواترين. ensuite عندنا لو كود، هذا المرفق هذا كنقولوا ليه لو كود. كود، كود مرفق، عنق، كو، كو، كود. ليد، alors ليد غنديرها هكا. لا main، لا main، a i n، لا main. الداخل تاع اليد هنا، يعني هنا كنقولوا ليه le creux de la main. le creux comme ça de la main. le creux de la main. Ok, donc le creux de la main, le bras, le cou, donc ça هادشي اللي شفنا دركا. l'épaule, la poitrine. donc ensuite هنا j'ai entouré هاد la partie، يعني هاد la partie هادي بحال هكا. le poignet, le poignet comme ça. donc ça s'écrit le poids، poids. ني قلنا يديك النهار ني كتكتب جي ان، ني. le poignet، le poignet. ensuite صبعان، les doigts، les doigts، doigts، d o i g t s. دونك نرجعوا لهنا. الكرش en général يعني كرش كنقولوا ventre، ventre. et c'est un mot masculin donc كنقولوا le ventre، le ventre. هذا اللي كيكون فيه المصران البوط كنقولوا ليه nombril، nombril. et c'est aussi un mot masculin كنقولوا ليه le nombril، nombril. ان شاء الله خصكم غير تعلموا تجمعوا بعدا الحروف، يعني الحروف مثلا بي او يو اشنو كتنطق بو، سي اش او اشنو كتنطق ش، اي بو اي شو كيفاش كتجمع كتسمع بوش. دونك خي صغير ان شاء الله اللي يلاه داخل في القناه ديالي ولا اول مره غيشوف الفيديو ديالي اولا مرحبا. يرجع يخدم الدرس الاول، انا درتهم في بلاي ليست يعني تعليم اللغه الفرنسيه. يبدا ان شاء الله من الدرس الاول باش يفهم اكثر، باسكو الا جا وشاف هذا الدرس نيشان ما غيفهمش، يعني ماشي بحال الانسان اللي بادي من الاول. donc le ventre et le nombril. ensuite donc on va descendre ici, la cuisse, la cuisse، cuisse. الفخذ، la cuisse.
الركبة, le genou, le genou, genou, la cuisse et le genou. هنا derrière كنلقاو les mollets. Donc les mollets, hop, غادي نكتبوه le mollet avec deux L E T T, le mollet. Ensuite عندنا هاد القدم كنقولوا ليه le talon, بحال الطالون تاع الصباط, le talon. Donc le talon et الرجل يعني الرجل كنقولوا ليها le pied. Alors je vais recommencer. Tac, le pied, P I E D, le pied. Donc le pied, le talon, le mollet, le genou et la cuisse. Ensuite, الصباع تاع الرجلين كنقولوا ليهم les orteils, orteils. Donc on a un S, donc كنقولوا les orteils. Un orteil, إلا كان غير واحد ما كنديروش الاس، إلا كانوا plusieurs les orteils. Ensuite عندنا هنا اللي كنقولوا la cheville, donc cheville كعبة, la cheville فاش كتطلوينا رجلينا la cheville. سمحوا لي الكتبه ديالي بدات كتعواج لحقاش الطابلو دايره باقي ما معلقش، يعني حاطه غير الفوق بقيت غادا وكنهبط دوكو كنكتب شويه عوجه. دونك لا cheville, cheville كعبه. دونك ابخي عندنا لو تيبيا. دونك هنا لو تيبيا on l'écrit comme ceci, tibia, le tibia. Est-ce que درنا على كل شيء? Je pense que oui. Donc là on a vu quand même pas mal de choses. غادي نرجع نقول لكم كلمه بكلمه. Donc عندنا les cheveux اللي هو الشعر. attendez, نسيت واحد الحاجه، نسيت الجبهه. الجبهه سنطيحه. le front, F R O N T, le front, هاد الحرف F. alors قلنا les cheveux, le شعر, la tête, الراس, un sourcil, الحاجب, les cils, الشفار, un œil, des yeux, العينين, les joues, الحناك, la bouche, الفم, le front, الجبهة, l'oreille, الودن, le nez, النيف, les lèvres, القنانف, le cou, العنق. d'ailleurs غادي نكتب لكم المثال واخا ما رسمتوش. bon غادي نرسمو quand même, c'est pas grave, juste je vais pas mélanger. alors la langue, voilà, راكم فاهمين, voilà c'est la langue. la langue, L A N G U E. قبيله كنقول لكم على لو مونطون هي هاد لا بارتي اللي كتكون هنا لتحت، هنا فاش كتكون القويدي ما قلت لكم هذا التحتاني هو لو مونطون. نرجع نكتب لكم مونطون ماشي مونطو. donc le menton. on continue. donc قلنا la langue نسال، le menton اللحيه التحتانيه، l'épaule الكتف، la poitrine الصدر، le poignet هذا لا je sais pas كيفاش كيتسمى بالعربيه، les doigts تاع اليدين. on repasse ici le bras, le coude مرفق، la main l'id, le creux de la main, donc comme ça là الداخل، le creux de la main. ensuite عندنا الكرش le ventre، البط le nombril، عندنا la cuisse الفخذ، الركبة le genou، le mollet،
عندنا le pied et le talon. Le talon هو القدم. Le pied هي الرجل. الأصبع أو الصباع تاع الرجلين كيتسماو des orteils. Les orteils ou un orteil. La cheville اللي هي الكعبة. Le tibia. Mon petit bonhomme. Voilà. Donc ça s'appelle les parties du corps humain. C'est comme le titre, les parties du corps humain. Les parties du corps. Juste qui fait les parties du corps. On va l'écrire ensemble. Donc les, dima, quand je commence une phrase majuscule. Les. Ensuite, partie. Qui fait partie. Par, p, harf, p, partie. Pas, donc, on peut dire PA. PA. Par, zil R, parti. T, I, parti, E. Les parties. Les parties, minikin les, يعني كلمة pluriel, غنزيد هنا S. Les parties. Du corps. C-O-R-P-S. Les parties du corps. Les parties du corps. دونك هنا ان شاء الله غادي نكملوا بالايد. قبيله قلت لكم الرجلين كيتسماو لي اورتي، يعني الاصبع كيتسماو الاورتي. هنا عندنا ايد. دونك الصبع الكبير كنسميوه لو بوس. دونك هذا لو بوس اللي كنشهدوا به لاندكس. اندكس هو هذا. الصبع الوسطاني لو ماجور. لو ماجور. Ensuite, صباع الرابع l'annulaire. Annulaire. والصباع الصغير l'auriculaire. Auriculaire. Donc نعاود le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire, l'auriculaire. عندنا هنا هاد الكلمة phalange. Les phalanges c'est ça. يعني هادو. هاد لي 3 بارتي لا كاع هاد في الصباع كتلقاو هاد البلايص بحال هكا سبحان الله يعني مفروقين بواحد الخط بحال هكا لي فالونج. المهم اللي كنسبحوا فيهم لي فالونج. اي ما كتبتش لكم الضفار. الوغ الضفار غنكتبها لكم هنا. الضفار لونغل الا كان واحد لونغل. الا كانوا بزاف كنقولوا لو بلوريال ديالو لي زونغل ولا دي زونغل. اونغل دي زونغل ولا لي اونغل لي زونغل. دونك فوالا غنكمل هنا باش ما نطولش عليكم الفيديو. شكرا على كاع لي كومونتير اللي كتصيفطوا ليا. شكرا على كاع الناس اللي دخلوا عندي جداد. نتمنى نكون ان شاء الله خفيفه على قلوبكم ونستافدوا بعضياتنا باذن الله، والله يوفقنا الخير ان شاء الله الجميع. و فوالا حنا وصلنا دابا العشريه من الاخره تاع رمضان. دونك نطلبوا الله يوفقنا في هذا الشهر رمضان، سورتو هاد الايامات الاخره باذن الله الانسان يقوي من الاستغفار ومن الصلاه ومن الذكر ومن راكم عارفين تبارك الله. ولكن لو غابيل ما فيها باس، يعني لو غابيل بروفيتو كرويون كيف ما كنقولوا. دونك فوالا الا عجبتكم الفيديو ديروا لايك وبارطاجيو مع الحباب باش هما يستافدوا، و ابوني او كومونتير، ونقول لكم بصحه فطوركم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.